3 الفطيره ديالنا الخوت اللي هو هذا الشوفان الخوت والبيض و كويس ديال هانتوما كما كتشوفوا معنا. المهم الخوت دابا درنا الحطاق صافي زربنا. عرفتي شحال ديال الوقت دار لي باش نوجد باش نمشي للمدرسه. المدرسة راه قريبه فهمتي، واخا هكاك ماشي شي مدرسه اللي بعيدة وصافي. غادي نمشي ان شاء الله غندوزو داك النهير ديالنا. واخا راه غيكون العيا حيت انا فيا واخا كنفطر كيبقى فيا الجوع عشان موالف كنفطر مسمن فهمتوني. هما راه الدنيا مرونة هنايا، الدرب عندنا كيبيعوا داكشي ديال العطريه وداكشي فهمتوني الخوت. المهم نوصل للمدرسة غادي نبارطاجي معاكم داكشي اللي غادي ندوز في المدرسة ان شاء الله. تخيلوا معايا الخوت راه واحد الصاد راه ما يمكنش، اللهم بارك، وراه السخونيه راه تبارك. المهم الخوت انا وصلت للمدرسة ديالي، هذه المدرسة ديال الخوت. شحال الدخلة ديك كتمشي فيك تقرا اقسم بالله، تدخل كتشوف terrain و terrain ديال ال foot و terrain ديال ال basket. وما باش تقرا من الدراري كنقرا انا راه كنقرا على مهن الرياضة، انا كنقرا على ال coaching دابا. هاي مدرسه الفرصة الثانية لجديد المهن الرياضة. هذا ما كان الخوت. دابا ندخلوا نقراو الحصة ديالنا. ها هو راه سيدنا الشيخ العشران مريحين هنايا حدا الويفي. احسن حاجة كاينه في هاد الحياة شحال هي الويفي بالرجوله. المهم الخوت حنا مريحين هنا في هاد الصال، كاين ما يدار بالرجوله. ديك الشيء غنمشي نقصي مورا عندنا حتى ديال l'anglais قلتها لكم، عندنا anglais ماشي français، ما عرفتش anglais ما عرفتش français. عندها هو الصاله الدراري تما راه كاين الجيدو. نريحو نرتاحو شوية ما كاين ما يدار. هذا ما راه هو سيدنا تخلص عليا. نوركم واحد السيد ولا في الاحلام مثيل ما كاينش بحالو فهمت، monsieur propre، كتعرفوا monsieur propre وراهم اخويا. اه صاحبي هذه ماشي ايوب احسن footballeur في العالم في افريقيا. هادو الدراري العشران كيقراو، هادو هما العشران كيقراو معايا العشران، هما هادو يدوش احسن رجل في العالم. احسن forme. صافي هذا ما كان. دابا نمشيو نقصيو شي لعيبة ضروري، كاين ما يدار فهمتي. جاني الجوع ديال بصح. هو اللي عليه داري عليه العام هو هذا الشيء، راه هذا الشيء اللي جاي على قبل هنا فرده وبنا شي مسيمنات الله يحفظك عايشنا. واش واحد مول المسمن اصاحبي، واش ما بال ولا مالكم؟ المسمن الساحة بالشعب. حنايا شكون؟ حنايا يهود. جا حنا تواجه شريف صباح الخير. خويا عطاني انا جازك تخدم معاه شي 3 درهم، شي 2 درهم مسمن. شوف شوف التفنينه التفنينه. الله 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 اوه بالشعب. اللهم بارك. شوف دير اخويا 2 درهم مسمن فيها الشكولا الله يحفظك. شنو تاخذ؟ خويا انا غناخذ بطبوطه يمكن بطبوطه عامر صراحة فكرة. وغناخذ شي جدام حرش. ها هو ايوا يا سلام راه لي هذيك كويس ثلاثية خطيرة الشيخ. والدراري غنضربوا الامسماني شي هذا راه هو علاش انا باقي حي. والله الا كناكل بزاف بزاف الفراش، والله الا كناكل بزاف. ملح بزاف. كبر كبر اكبر اكبر كول باش تولي غول من الاخر. المهم الدراري دابا راه ضربنا السيمنات ديالنا وغنمشيو نقراو الحصة ديالنا. عندنا français، ما عرفتش l'anglais ولا français، عندنا l'anglais وقيله. الدري جاي يقصي عاوتاني في هاد المحل ما كيشبعش. عندنا واحد خونا ما كيشبعش. دير يا خويا السكر ضروري. قهوة ديالنا كالعادة هي هادي. ها انتوما راه حلاوة بالرجوله. صور عليهم صور عليهم حلاوة. وكاين خا حلوة بزاف ديال السكر بزاف. احسن خبزه في العالم ما باش تعرفوا هي ولا ما كانش برجو هاد الخبز راه كتبان ناخذو. كاين الصراحة ما عرفتش قال لي خذ مسمن. ومن الدراري حنا المغرب حنا كنضربوا قهوة ديالنا. عايش عايش. مورا غادي نمشيو نقراو. عندنا حتى دابا داخل الحاج. الدراري عندنا واحد الحصة ديال l'anglais دابا راه نشوف هما العشران كيف. المهم الدراري صاتنا حصة ديال l'anglais ساهله. دابا غنمشيو ديورنا نتقساو وغنمشيو نترينيو ان شاء الله. هذا ما كان صافي حيد عليا. المهم العشران انا جيت من المدرسة فهمتي، ما لقيتنيش كنبروج، لقيت واحد المقيله، لقيت واحد المقيله كان فيها البيض ديال البارح فهمتي. ودابا زدت لها واحد البيضة كانت عندي في الدار ودرتها مع امو ونقصيتها شي حاجة فيها بروتين بعدا الحمد لله. المهم عشان نديرها في شي خبيزه فهمتوني، نديرها في شي خبيزه ونقصيها باش مما جا الوقت ديال l'entraînement غنمشي نتريني ان شاء الله. وغادي نبارطاجي معكم الحصة ديالي كي غادي دوز وشنو غادي ندير فيها ضروري. ايوا حنا غاديين نخوض نترينيو نضربو شي حصة عالمية ضروري نكملوا بهذا النهار هذا. واخا النهار اليوم كان عامر باش تعرف. ديال بصح. المهم الخوت، حنا دابا راه وصلنا للجرده اللي غادي نترينيو فيها. المهم هذه هي الجرده، جرده اخرى معروفه، سميتها حديقة وردوا بدلوا سميتها، ولا سميتها حديقة اليسكو. المهم الخوت، غندخلوا دابا push. لا كاع نخلطوا push و pull. نديرو سيركويات. انا قلت نديرو سيركوياج، حيت دابا انا راجع الخوت، فهمتي، خصني نرجع بطريقة مجهده. donc قلت لي غنديرو سيركوياج فيهم pull وال push، وعندي السيركوياج جايبو مع عند صاحبي ChatGPT، ضروري خديت ما عندوش السيركوياج، غادي ملي غنضربو بهم. صافي نديرو push و pull، مزيانه. صافي الخوت، غنديرو push و pull وغادي نبارطاجي معكم داكشي غيطلع لكم في هاد البلاصة هذيك، داكشي غادي نتريني. ودابا غندخل نسخن داكشي اللي نسخن كشافي، نسخن يديا باش ما نتعرضش شي اصابه، حيت راه ال domaine فيه اصابات راكم فاهمين. وهذا ما كان الخوت، معكم. السلام عليكم. ايوا على في الارض علاش؟ والخوت، هذه مردوخ، احسن مكان في العالم بالنسبة ليا. كيجيني واحد البلاصة اللي واعرة بزاف هاد مردوخ بالرجل، كتخليك تريني، دير فيها كلشي. كاين اللي كيلعب كره، كيلعب volley، كيتريني الدراري calisthenics، الباره اللي هي معروفة بالباره. وهذا ما كان صاحبي الواعر الصغير، اصغر واحد كيتريني calisthenics. فين الدراري ديال الباره معروفين، اللهم بارك، راه مول صغرو طالع مبازي. سير خو، راه يمشي pull up. سير جبد، طلع تا كاين، جبد، زيد، طلع تا ناضي، زيد زيد. شوف شوف الدراري ديال ال calisthenics، راه مول صغرهم باينين كي دايرين، تبارك الله. سير خويا، عطيني. اي الله عندك تفرع في كتفك، غادي مابقاش دير. صافي هبط، بارك عليك، صافي عشان راه ماشي ساهل يكون عندك صاحبك ويجيب لك روبا. يلاه جاي من الخدمة وجاب لي واحد روبا، راه خي وريك حل معايا، جاب لي الروبا صاحبي، راه فرحان انا دابا بالراجل والله الا. شوف راك تعرف واش جاي، ولكن صاحبي غيجيب لي الروبا ديالي. صور لي خويا الروبا انا حل حل لي حل. ناري ناري ناري، اللهم بارك. شوف راه ماشي ساهل يكون عندك صاحبك بحال هذا، راه بصح جبنا الروبا خويا، صدمتينا يا والله الا، والله الا عشيري الدري، وحق الله فرحتيني خويا، جيت مهلوك بالجوع بالشعر. يا يحيى هضر معايا، هضر معانا ياك. افتح، راه ما يمكنش اصاحبي، تبارك الله. درا الحوش الدراري مع شنو نوع. المهم بسم الله، توكلنا على الله. قول لي الراي ديالك. يا سلام، ما يمكنش، يا سلام. الدري راه كان خدام، وراه الدري كان خدام، طلع لي كاميرا. الدري كان خدام وجاب لنا هاد الروبو من الخدمة ديالو، فراه دي حاجة واعرة. بسم الله، هضر معانا. انا هو راه جاي مقوم، ضرب. الله يا معنا بابا. هاك ضرب معنا حصه. مرحبا. اليوم عندنا حصة شي ضرب. نضربوا. غنضربوا push و pull، صافي يلا سير. السك واعر ياك. والله الا شو فرحني، وعق الله فرحني، والله الا شو انا فرحت من الاخر. العشران انا والسيدة تركنا قاطع عند l'entraînement ديالو بصح من الاخر. donc حنا درنا واحد مع راسنا، غنرجعو نترينيو ديالو بصح. خاصك انت تكون معايا نيشان، تقول نيشان بغيت ترجع تريني، خاصك واحد شهر 8، شهر 9 كلشي niveau، اللهم بارك. مع مساند رسمي. طعام ديالنا، عطينا دابا شنو كاين. هذا هو ان شاء الله. مول الوجبات، sponsor ديالنا. باش تبان لك اخويا؟ ان شاء الله شهر 8 كونوا en forme. ان شاء الله، هادشي اللي بغى شي forme. دولهم، دولهم، ان شاء الله. دولهم. هو مولي série الدراري، عندنا pull up، عندنا circuit فيه pull up، push up، dips، pike push up. كل série كل تمرين عنده ال répétition ات ديالو، وغنديروا ما بين كل تمرين وتمرين غنديروا واحد تقريبا 30 دقيقة ولا 40 دقيقة ديال الراحه. وغنكون انا في هاد صاله فتح حسان، تكون انا السي يحيى كالعادة وبيدرو ديالنا من الوجبات ومن الخوت. هذا ما كان، خليكم مع التمارين اللي غنعطيكم ان شاء الله. صافي، واحد واحد، شوف، 3، 6، 5، 2، جبد، واحد، شوف، جبد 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 جبد، voilà، جبد، يلا، ربعة، واحد، جوج، خمسة، استخرج كودك برا، هالا ياك، voilà، ابطال والله تناضيين الدراري في الشهر. يحيى ازيك اخويا؟ circuit قاتل. نرجعو ل circuit ناضي، فهمتي، حاولنا نزربوا عليه وصافي. دابا غنديروا واحد الراحة ديال تقريبا شي 3 دقائق ولا 4 دقائق باش عنده ال circuit ونعاودو 5 المرات. هذا ماك. المهم انا شرينا ال circuit اللي ضربنا راه كيخاصك ال upper body كامل، فهمتي؟ خاصك biceps، triceps، كتاف، ظهر، صدر، les abdos تا هما كيتقيسوا. donc هادشي راه circuit ديال اللي ما باش يطلع forme، باش تكون واضح. اللهم يسر. المهم العشران كاين هذا هو ال circuit اللي ضربنا في هذه الحصه. فراه مني غادي دابا ندوز هذا ال circuit غنضربوه خمسة المرات باش ما بغيتش نصور لكم كلشي باش ما يجيش زعما الفيديو طويل. donc غادي دابا هذا ال circuit اللي درت غادي نعاودو خمسة المرات، ومورا ان شاء الله غنمشي للدار نضربوا شي حاجة ونقصيوها. وبغيت نقول لكم هذا كان هذا هو النهار ديالي. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، نتمنى تسيبورتيوني في هذا الشيء اللي كندير، في هذا ال concept اللي كندير. وهذا ما كان الخوت، الله يعاونكم. ما تنساش ما خلي ماك شي like، follow، comment، partage فيديو مع صاحبك ضروري. قطع الله يدير الخير، ونتلاقاو غدا في نهار جديد ان شاء الله. اللهم يسر.